الاهلي المصري يقدر يغلب انتر ميامي واخا فيه ميسي وفيه سواريز، ولكن ما نساوش مع الاهلي المصري كاينين المغاربة وكاينين السبوعه، وما نساوش كاينين لعابه زويونين عند الاهلي المصري. غادي تكون مباراة افتتاحيه، الفريق الامريكي غادي يبغي يبين وغادي يبغي ياخذ اللقب في بلادو، ولكن راه كيلعب مع الاهلي المصري اللي غادي يقدر على ما كنقول وعلى حسب المعطيات هو اللي غالب. الاهلي المصري فيه ثلاثة ديال السبوعه مغاربة، اشرف بن شرقي، فيه اشرف داري، وفيه يحيى عطية الله. كنتمناو حظ موفق للاعبه المغاربة والفريق الاهلي المصري مربوحه ان شاء الله. المباراة راه غادي تلعب غدا مع الوحدة، الحد مع الوحدة ان شاء الله، وكما قلنا الفوز ان شاء الله غادي يكون لمصر.